سلام ومرحبا بكم في فيديو جديد. صراحة شحال هادي ما صورتش فيديو، وقلت اخيرا غادي نرجع لليوتيوب ونقلب فيديوهات. donc هذا اول فيديو من شحال هادي، من اخر واحد كنا درناه على القرايه، وكانت ناديه في الفيديو حاضره وجاوبت على شي اسئله. ايوا كنتمنى تكونوا مزيانين كاملين. المهم حنا دابا غادي نتقدى شويه. عندنا الجو اليوم كتصب الشتا شويه، حمق، كتصب الشتا شوية تخرج الشمس، شوية تصب الشتا، شوية تخرج الشمس. صافي. صراحة بزاف كانوا كتبوا لنا شحال هادي des messages على شحال التقديه في فنلندا، شحال كتخسروا كذا. donc انا غادي نتقدى وغادي نوريكم هكا شوية على حسب، حيت عاوتاني كل واحد وشنو كيبغي ياكل، كل واحد وشنو زعما شنو الاولويات ديالو في التقديه. بعض المرات كيكونوا عندك شي حوايج في الدار، donc ما كضطرش تاخذهم المرة الاخرى. صافي، وحنا كنديروا التقديه كل سيمانه، donc ماشي معيار ديال كلشي، ولكن غادي نوريكم هكا exemple ديال des produits والاثمنه ديالهم. donc خليكم معنا. ديري اليوم صراحة ديك النهار جيت لابسه ديك الصيف وتزرفت في الثلاجه، كتكون باردة وانا كيعجبني نبقى مكشش في داكشي. انا نقول الله تنلبس الجلابه باش ما يجينيش البرد. وصلنا ال first destination هي ليدل صراحه، حيت هو ارخص حاجة bien sûr، وموراها غنمشيو لل supermarché واحد اخر S-Market، حيت صراحة على حسب les produits اللي كناخذو كل حاجة كناخذها من بلاصه. donc خليكم معنا بزاف. تقداو، عرفتي هاد الطحين vraiment كان رخيص شحال هادي، كان باورو، عرفتي دابا راه كلشي زادو فيه، ما يمكنش. الزيت 2.75. كيديروا حتى حوايج كيجيبوهم، صراحة القطن ديالهم كيكون خطير، vraiment كيكون خطير. هانتوما التقيشرات مثلا 3 اورو، ها هي باكيه. انا كيكونوا دايرين مقيلات ولعيبات كيكونوا زوينين صراحه. هذا ديال الكيكه، داكشي زوين. هذه ماكينة ديال العصير. النوع ديال المقله صراحة انا كيعجبني، انا عندي من ماركة اخرى، عندي واعرة صراحة، mais حتى هذه راه تكون مزيانه. هادو كنطيب فيهم ستيك، اي حاجة غادي au lieu باش نقليها كنديرها ناشفة، كنرش vraiment رشيشه صغيرة ديال الزيت كنطيب بها، صراحة خطير. وصلت لل destination رقم 2، لحقنا عاد صراحة دابا 9:30. هنايا في هاد ال supermarché كتكون دائما ما بين 9 و 10 واحد اللعيبات، اي حاجة عليها sticker 30% كتولي 60%. donc حنا كنجيو ناخذوا اغلبية الخبز، كيكون عندهم واحد الباكيت ديال الشوفان ولا ديال الزرارع خطير، donc كنشوفوا واش كاين. صافي انا تقريبا لحقت الدار، قربنا للدار، حنايا حدا الدار هنايا. donc دابا شي تقريبا قربات 10، 10 قل شي 10 دقائق ولا هادي. عرفتي فيا الموت جوع، حيت النهار كامل ما واكلينش من غير الفطور، وعليها نخرجوا كانت بقات شوية ديال الروز كنا درناه شلاضه، كليت جوج معلقات، vraiment جوج معلقات اللي بقاو في ديك la boîte. صافي، حيت حنا دايرين deux repas في النهار، فطور ونقولوا غدا عشاء، حيت كنعطلوه. mais اليوم عطلناه بزاف، دائما فاش كنكونوا خارجين كيتعطل العشاء وهكا ما مزيانش، mais ما عندنا ما نديرو، حيت قضينا غرض، عندنا نهار ديال التقديه في السيمانة ضروري كيخصنا نتقداو. وقبيله نعست معاك، كنت مشيت درت des analyses وجيت عيانه، صافي نضربها بواحد النعسه. عرفتي انا du genre اللي ما كنعسش في النهار، ولا نعست في النهار كنتخربق، ما كيبقى دارني راسي، كنوض مخمجه. mais قبيلة ما يمكنش، جاني واحد بحال واحد الضبابه فوق عيني، صافي وانا نعس. عرفتي حتى جا ليو، كنت ناعسه في الصالون، جا ليو كيلحس فيا وكينوضني. صافي بنخليكم التصويره فاش جا عندي الا تفكرت bien sûr. صافي المهم قلت لكم، حنا دابا دايرين un petit régime ماشي strict بزاف، mais كناكلو تقريبا calories محدودين في النهار. donc السكر ما كنشربوش الا مثلا مشينا عند شي واحد ولا كنا خارجين، mais à part ça السكر انا ما دخلش عندي للدار وقيلا شي 4 شهور دابا. انا قهوة مخلطه بالحليب مثلا كابوتشينو ما نقدرش نشربها بالسكر، même شحال هادي تعطيها ليا بالسكر ما كنقدرش. داك ليبتون ودوك اتاي ديال ال sachet حتى هو ما نقدرش نشربو بالسكر، ما عرفتش علاش ما كيدوش ليا بالسكر. mais اتاي مغربي مستحيل نشربو مسوس، ما كنحملوش مسوس، عرفتي بحال شي مذاق كيتغير. donc اش كندير ليه؟ كندير ديك سكرين، ماشي ديك ستيفيا ولا دابا نوريكم. ماشي شي دوك les marques الاخرين. ماركة زوينة زرقاء فيها zero calories، ولكن المذاق ديالها محلوش بزاف. vraiment فاش كتشربها المذاق ناقص حلاوه. وحتى فاش كنبغي ندير مثلا كيك ولا كندير شي حاجة اللي هي زعما ديال الريجيم، donc كندير فيها ديك الحلاوه. عندك جوج حوايج، اتاي مغربي وعصير l'avocat، مستحيل نشربهم مسوسين. donc كندير فيهم داك السكرين وكنشرب. mais à part ça السكر راه ما كيدخلش عندنا الدار. صافي قطعت شحال هادي. donc من غير الا مشيت لشي anniversaire عاد كناخذ مثلا حلوة ولا mais بحال نخرج ناخذ حلوة ولا ناخذ مثلا دوك les biscuits cookies عاديين، ممنوع. واخده داكشي ديال الريجيم protéiné، كيكون soit ما فيهش السكر soit ناقص السكر. وما تقولوش ليا، حيت بزاف مثلا كناخذ داكشي شحال هادي، شحال من واحد قال لي ولا راه داكشي كيكذبوا فيه. شوفوا، انا كنت متبعة ريجيم ديال درت فيه شحال هادي، ماشي دابا، درت فيه كليت فيه دوك les produits protéinés اللي كومونديت، البيموات وداكشي كنت كناخذهم سناك، mais كنت متبعة نظام. دابا شنو اللي خارج عليا هو السهير، mais شحال هادي vraiment راه كنت كنطيح مثلا 4 كيلو في السيمانه، 2 كيلو في السيمانه. donc دابا شوية خصني نقاد الوقت ديال الماكلة حيت كناكلو معطلين بزاف، donc كنفيقو معطلين شويه، donc ما كيجينيش الجوع دغيا. كنفطر فطور زعما متكامل زوين، كناخد مثلا خبيزه هكا بال peanut butter ديال حتى هي ديال الريجيم، donc مع عصير ديال البروتين ولا قهوة ولا اتاي ولا هادي صافي، وكنبقاو حتى الغدا ولا العشاء. الا جعنا كاين snacks، mais snacks اللي زعما محافظين على الريجيم صافي، ماشي حاجة اخرى ما بقيتش كناكلها. وانا صراحة خرج عليا ال drinks، انا ال drinks ما كنقدرش نقطعهم، كناخذهم بلا سكر، mais الا كليت مثلا فاش كناكل الا كليت بلا drink كيبقاو حل ليا، ما عرفتش علاش. صافي هادشي اللي كاين. دابا نمشيو للدار وخليكم معايا باش نوريكم التقديه ان شاء الله ونشوفوا لا يعتي غيكون مسكين قنط. دخلنا للدار، انا غنوريكم شنو خدينا. كما قلت لكم هذا ماشي معيار ديال كلشي وماشي ال average ديال كلشي، كل واحد وكياخذ على حسب داكشي اللي كياكل. donc بالنسبة لينا حنا كناخذو عاوتاني على حسب شنو كناكلو وعلى حسب شنو باقي عندنا في الدار وشنو ما باقيش. donc اللي كيكون باقي ما كنعاودوش ناخذوه. هاد المرة مثلا سالاو لينا les pâtes، سالا الروز، سالا داكشي، donc خديناه وكيدي مده bien sûr حيت ما كناكلوش كل نهار. صافي انا نوريكم ونقول لكم في الاخر الثمن باش تعرفوا شويه. ها هي en gros التقديه، انا غنوريكم شي حوايج mais en gros هي حيت سالنا هنايا. الدجاج لقينا دايرين فيهم solde. donc الدجاج حنا صراحة كناخذوا الدجاج، اللحم كناخذوه من عند العرب، mais الدجاج كناخذوه من عند هادو، عند الفنلنديين. هذا mix ديال الخضرة مثلجه، هذا خبيز، هذا اكتيفيا دانون. هذا الكبال صراحة لقينا دايرين فيه ال solde، ماما كيجيبوه من المغرب. donc ها هو عندك ال filet حتى هو ديال ال saumon، لقينا داير ناقصين فيه شويه، انا حيت كيحمقني ال saumon donc غادي نديرو في الفريغو، نقطعوه ونديروه في الفريغو. هذا saucisse، هذا ماشي لينا، هذا الليو حيت فيه شوية ديال الحلوف، donc كيعجب الليو كنجيبو ليه. هادي كابوتشينو بلا سكر. هذا داك ال crunchy onion صراحة باقي شوية mais زدتها حيت قربات سالي. هذا الطون، هادو دانون ديال البروتين، موتزاريلا، هذا فرماج، هذا Greek yogurt، هذاك الدانون ديال بحال كيكون خاتر شوية وما كيكون ناقص في الليدام. هادو دوك ديال تاكو تعمروهم كنخشيوهم في الفران. هذا السردين، يا الهي شحال خطير هاد السردين. غادي نوقف عندكم. هذا واحد كيكون في البلاستيكه حمراء، vraiment خطيرين. انا كنت كنشري السردين بلايص اخرين mais هذا خطير، واللي زوين فيه c'est que ما فيهش الشوك لداخل، donc كاينش عاد ديك نقي وقاد صافي ب la sauce ديالو مقاد. راه نيت حيت تعطلنا غنديرو غير ساندويتش ديال السردين، دابا نوريه لكم في الاخر. انا كيحمقني هذا natural one، donc كنديرو سناك، جبت paquet كبيره. هذا الخيار ماشي الفقوس mais بحال الخيار، ما بين الخيار والفقوس، ما كيعجبني. مطيشه زدت منها. هذا حب الملوك cerise، هذه كوكا light، هذا citron، بصيله، هذه بطاطا صغيرة بغيت نديرها في داك تفور. هذه بوعويده خديت غير وحده صراحة حيت ما عنديش معاها بزاف، donc تشهيتها بانت لي وخديتها. هذا كيتشوب حيت سالا. هذا حليب اللوز انا كناخذو. هذا حليب كنجيبوه مرة مرة باش كيسالي لنا الحليب وما كنلقاش، كنبغي الحليب وما كنلقاوهش كنستعملو، donc هذا كنخليه غير secours. هذا عصير ديال الليمون، خبيز ديال الهامبرغر، وهادو بسكوي هادو ما كناخذهمش انا. وهادو les pâtes، واحد penne واحد هاد اللعيبة اللي دايرة بحال هكا. صافي هادشي اللي كاين. Supermarché الثاني اللي قلت لكم عليه. Donc جبنا زويتينات مع غنديرو ساندويتش ديال السردين، هادو مقطعين. والروز مع نسيناه من ليدل، ها هو الروز بسماتي. وهذه خبيزه مع ما لقيناش الباغيت تعطلنا، donc ساله، ها هو خدينا خبيزه ديال الشوفان. صافي هادشي اللي كاين. Donc انا غنحط لكم هنا ال screen ديال شحال طلع هاد، وقولوا لي نتوما بالنسبة لكم شنو هو المعيار ديالكم، وحتى عطوني اقتراحات شنو تبغيو في الفيديوهات الجايين. ما دابا رجعت لليوتيوب، donc bien sûr واحد الفيديو راه غنديرو على القراية حيت وصلوني اسئلة بزاف على داك ال college. Donc راه كاين واحد ال update صغيور زادوه، غادي ندير عليه فيديو ان شاء الله ونشرح لكم فيه ولا ندخلو في شي فيديو. وعطيوني افكار ديال الفيديوهات اللي تبغيو تشوفوه، حيت vraiment لقيت ان بزاف ديال الناس كيتزادوا يفولوونا وشحال هادي ما حطيت فيديوهات، وقررت انني نرجع. الساندويتش ديالنا، الله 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 الله، داكشي ديال المغرب ناضي. انا عطيتكم فكرة على التقضيه، وريتكم الساندويتش ديال السردين ناضي، وبهكا غنكونوا غنختموا الفيديو. نوريكم ليو. ليو شنو مولي؟ شنو؟ شنو؟ قولهم bye bye، قولهم bye bye، bye bye، bye bye عليكم. الفيديو الجاي، وما تنساوش تقولوا لنا شنو تبغيو تشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.